السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم واحد البسبوسه بالمندالين اللي كتجي كتذوب في الدقوم وهشيشه بزاف، وعاد يعني كتجي المذاق ديالها بمذاق المندالين. وكما كتعرفوا يعني هذا الوقت المندالين، قلت علاش ما نستغلش هذه الفرصة ونشارك معكم هذه البسبوسه اللي انا مأكده اذا جربتوها ما غاديش تبقاو تستغناو عليها نهائيا، وعاد رجع معتمدة عندكم وكتنفع بزاف البنات. اذا مثلا جاو عندك الضياف على غفلة، بغيتي توجد ال goûter لاي حاجة تفطر بها، صراحة كتنفع مع واحد الكويز القهوة كتجي يا سلام. المهم بلا ما نطول عليكم بقاو معايا باش تشوفوا جميع المراحل وجميع التفاصيل باش نحضروا هاد البسبوسه. المهم المقادير هما هادو. عندي هنايا واحد البيضة، عندي نص كاس د الزيت، السكر انا مع.